السلام عليكم خوتي خواتاتي. هذه هي الدار عندنا فين كنخزنوا التمر. هذه هي الدار فين كنخزنوا التمر حتى يدور عليه العام. هذه هي الدار التمر. بقاو معايا، بسم الله اخوتي، يا بسم الله ما شاء الله. هانتوما اخوتي، هانتوما اخوتي، بسم الله، تبارك الله تبارك الله اخوتي. هانتوما هذا الساير، هذا المجهول، هذاك اللي في العراش المجهول، داك اللي من لهيه الساير، داك راه هو الفقوس. هذوك العريرمات اللي من لهيه راه بوسط حمي، هو هذاك الكحل اللي من ديك الجهة. ما شاء الله هانتوما اخوتي، ما شاء الله تبارك الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. هنا فين كنخزنوه حتى يدور عليه العام.